هذه اللي راهي هنا، هذه اللي راهي هنا. شنو هي؟ ها قال لي على الطفطافه، قلت له هذه اللي راهي هنا. اروح تشوف علي الحبة هذه يا ابراهيم. اروح اخوي، اروح اروح حبه ابراهيم، اروح. وين راه؟ حبت طرطق الخيط بالضبط طرطق. فيها couleur تطرب، قول الله يبارك. موتيفات الله يبارك ما شاء الله، يهبلوا بيجننوا. فرغ فرغ فرغ، هذه كي motif اخرى معليش. هات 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 معاه، هات معاه، ابدا منا عصام، منا خي، منا روح ليه. افتح افتح منا تشوف، افتح كسر في الارض تشوف. وانا افتح افتح كلها. voilà ابدا ابدا منا الاخرى، نبداو منكم، بديتو منا، بداو رحتوا لي خير. يا روح منها والاخر منها. هذا نعطيو ال motif هذه الله يبارك كاينه منها. جماعة السلام عليكم، جمعه مباركة. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live كي العادة. الزربيه غد وراي متوفرة وبكميه كبيرة الله يبارك. الزربيه غدا ان شاء الله تاع 230 الف وزوج ب 450 راهي متوفرة الله يبارك، بكمية كبيرة. فيها متر و60 على مترتين و30 كيما راكم تشوفوا فيها. Les couleurs راهي كامل نفس la couleur، كيما اللي جبناها من قبل. Les motifs تتبدل، فيها les motifs بزاف، فيها les motifs بزاف. شوفوا الله يبارك les motifs شابه بزاف. كثروا لنا ال partage جماعة. غدوه راكم تلقاوها هنا، بها بالكاس، بها بالكاس كيما الكاس هكذا. déjà فتحنا غير قاعدين نفرغوا باك. déjà راهي مشات نص باريطه، راهي مشات نص، راهو مشى والله العظيم. لزقوا فيا كبير والله، خاطر كانت بين الكيسان. كثروا لنا ال partage جماعة، كثروا لنا ال partage. الزربيه غدا راهي متوفرة الله يبارك بكمية كبيرة، راهي متوفرة الله يبارك بكمية كبيرة. الناس اللي جاو 3 ايام 4 ايام من قبل البارح 4 ايام وهما يجيو يحوسوا عليها، غدوه راهي متوفرة وكاينه كمية كبيرة باذن الله. مرحبا بكم جماعة. الكاس كي العادة هاو كاين الكاس الله يبارك، راهو الناس اكل يديو. ال plaisir اللي تقدروا ديروه فينا، جيبوا لنا الصرف برك اللي عاد تجيبوا لنا 15000 20000 باه نسهلوا الامورات، باه نلقاو كيف نزربوا نسربيو للناس، باه ما توقعناش فوضى المحل، باه ما نشكلوش تو المحل بالغاشي، باه نلقاو كيف نسربيو للناس. بارك الله فيكم. غدوه بربي ان شاء الله 28 ولا 8 ونص راكم تلقاونا امام المحل. المحلات اللي من هي تاع القش وتاع ال ménage راهم مقفولين حتى نكملوا كيما نقولوها الفوضى اللي على بالي غدوه راح تصير على جال الكاس وعلى جال الزربيه، حتى نكملوا الغاشي اللي جاي على جال الزربيه وعلى جال الكاس، ومن بعد بان فتحوا الحوانت اللي من هي. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشكرا للجميع. اي فيها les motifs واحد 6 ولا 7 تاع les motifs جماعة. ال live ما طلعناش للاسف الشديد، راه حابس في 68 في 70. Les commentaires ثاني راه ما كانش les commentaires. Normalement les commentaires تكومونتي ويطلع ال live، كي ما حبيتوش تكومونتي وما طلعش ال live ماشي مشكل. انا راني قاعد نعاون فيكم وقاعد نجيب لكم في l'affaire، وانتم ماكمش تعاونوا فيا بال partage وال commentaire. كيما حبيتو، انا مانيش حابس عليها، وانتم تحبوا ديروا فينا plaisir، تحبوا ديروا فينا plaisir، ولا عدت نستاهله، ولا عدت نستاهل. كثروا لنا les commentaires باه الناس الكل تشوف، وكثروا لنا ال partage، وربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم. وعليكم السلام. قدام زاد قدام هكذا الاقل. المهم هذا واش جات لنا كاميونه. غدوه راني نزيد نجيب لي بقات في الدار، يعني الناس اكل بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله راهي الناس اكل تدي. غدوه راهي الناس اكل تدي الزربيه باذن الله، راهي الناس كامل تدي الزربيه بربي ان شاء الله. مازالت واحد 30 حبه، واحد قدها 14 13 واحد 40 حبه، كاينه واحد 40، واحد 40. ولكن بينينا على الجناب هذوك خاطين، هذوك تعمولهم، ما تمسخرش. هلا غتعمولهم 50 حبه كي تاع السيد 50، كاينه 50 ثم متكيه ثم. من هزيت من إيه. نقصت انا خمس حبات. المهم مش مشكل، هذا واش كاين. ها وهز من الواقفه. ايه، من الوقفة ايه. والله ينقص منهم خلاص، والله ينقص، صافي نقص خمس حبات خلاص.